جمعوني مع ناس جديدة، ما بيهم هذول الاثنين، ما بيهم. مياو، كلنا مياو، كلنا مياو. انت ممثله؟ انا زميلتكم. شلون؟ بالعمل. اي عمل؟ بالوهم. توهقت. والله حلوة. عصافيري. الحديقه، حلوة الحديقه. عصافيري يا ابو ال natural. رغد، وينك؟ كاني والله بالطريق. ما راح تمشي معي انك انت سويتي هالحركه، ليش متاخره؟ مو متاخره، عندي تصوير وييت بسرعة بسرعة وما اكلت break وما اكلت ولا شيء. هذه بتجيب لي صداع نصفي. الو. الو، الحين انت بدال لا تخرعيني، ليش ناسيه الشاي؟ انا الله يسلمك طلعت بسرعة بسرعة وما ابي اطوف هالمده هذه، وقت الغروب والشمس تروح والزحمه وما ادري شنو. بعدين حبيبتي ترى يعني انا بحرينيه. شكو ولا ما جواب. تناسق في ولا جواب رد على السؤال، متى تتزوجين؟ اتزوج؟ شنو؟ هذا السؤال اللي تكرهينه قلت اقول لك اياه. انا بس بفهم شيء واحد، ليش لما نطلع كشته لازم ينسال سؤال يقث؟ ليش ما تكون الكشته وناسه وضحك بدون ما احد يقط من تحت الطاوله؟ كم؟ زين، انت من الناس اللي 24 ساعة تقعدين بالتليفون لما يتجمعون الناس؟ ايه، يا هلا يا هلا، عطى جوا وين؟ ايش رايك لما تجي نهيتها؟ شلون؟ يعني ما نقوم نخليها نعطيها ما تقعد. نعطيها ال vibe اللي هي تبيه، يعني هي بدش hi احنا. اهلا مرحبا، شلونك؟ هلا، اي. يا هلا. جد. مرحبا، إي. هي جت يا جماعة الخير، الحين احنا نعطيها. بنعطيها style ان احنا وايد معصبين، واحنا جد احنا معصبين، لان شوفوا النعمة ومن متى احنا ناطرينها. والاكل برد. والاكل والله برد صراحه. بس الاكل بس راح ناكل. لانه عناد لذيذ. عليها راح ناكل. حتى هو بارد. وهو بارد وهو لذيذ. حار، بكل الاحوال. لذيذ. نحبه نحبه نحبه. والله خطيرة لوكاتكم، بس والله طلعت تشبهون بعض، صح؟ تشبهون بعض، والله تشبهون بعض. الحين احنا الحين يا جماعة بالكشتة، كشتة وك، صار أكلهم لذيذ. انا كنت ناوية اصدمها، هي اللي صدمتني. ترى المفروض تقولين sorry تاخرت، سامحوني. زين. نطرتكم السلام وايد. عليكم. السلام عليكم، شلونكم؟ شو السالفة؟ رغد، شلونك؟ والله شو زينة. أخبارك؟ والله تمام. شنو هال fake اللي قاعد تسوونه انتوا الثنتين؟ نسلم عليها، ما لا، هذا يتسمى نفاق. إيه، اول مرة اشوفها بالصدق. إيه، أشوفها اول مرة انتوا؟ اي، بس نطلع شيلاء رغد، واول سؤال حق حبيبتنا رغوده، ليش متاخرة يا حلوة؟ الرد لا. بسيط. كنت مبطلة live. وانت تسوقين؟ لا. لا، لا. tutorial. بسم الله، عزمتك على wok وجايبه البوري اللي ما حد جربه الخطير. جربتها. عقب هذا. الردود عندها وايد بسيطه. هذا كأنها مو nachos. بعد عارفه قبل لا ابطل الشيء. إيه. انا لو ادري انه في ناتشز كان قزرنا وقتها على ما تيجي ناكله. اظافرنا مو شيء. اظافرنا كلش مو مال تصوير. حتى أنا. احنا لان ممثله تعرفين أنا احنا بعد ممثلة. صرتي نسيتها. ممثله؟ أنا زميلتكم. شلون؟ بالعمل. اي عمل؟ بالوهم. توهقت. مياو، كلنا مياو، كلنا مياو بزبتها، كلنا مياو مياو، والله بزبتها مياو. ترى هي تاكل دياي. هذا البوري؟ لا، وين لا، بوري؟ البوري كانت انا ابي بوري وايد. واجهتي غيره، واجهتي يعني. اي، انا اكتشفت انه صدق صدق ترى ما يحبون، يعني ما يحبون مثلا واحدة يعني انا ما طلعت قلت انا احلى واحدة في الكوكب، لا، بس انا فزت بمسابقه. ترى المسابقة مو يعني وجهي احلى وجه، مو شرط. ترى في اسئله، في وايد اشياء، في ذكاء. اي، في مقاييس في وايد ساعات وايد. جمال على الاخلاق. صح. وايد، يعني هي مقاييس معينه، يعني مو ان هذا بس. تشوفين وقتها كان تويتر، فكانوا اي خليك ويانا بالموضوع، فكان أيام كنت اشوف وايد اي يكتبون لي كومنتات يعني تعور قلبي والله، وانا ترى انسانه قلبي رهيف، ما تحسسين من تحمل. الكومنتات؟ قبل اي، قبل وايد كنت وايد اتضايق، يعني حرام، اقول ما استاهل، ابي اقوى بوري بالدنيا. يلا ساعديني. أنا أعرف وين يلا. البوري. اي واحد؟ يلا أنت ولا اللي واحد. ولا واحد؟ إيه. شلون؟ ولا واحد، وين البوري؟ مياو، انا البوري بعد مياو، تعالي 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 هذا تعالي. البوري. وينه؟ يبي يبي يبي. هذول ممثلات. اقوى بوري، انا ابي اقوى بوري شكو بالحياة. هذا ممثلات بالبوري. ما ادري شكو، بس كله واحد، اي وحده تقول لا ما اهتم. إذا واجهت التنمر. شنو التنمر اللي واجهتيه؟ ساعات أواجه تنمر فأنام. Why? حلوة ردة الفعل، انام. قولي لي رغد، شنو طموحك؟ طموحي اصير حيل مشهوره. واذا صرتي حيل مشهورة شنو تستفيدين؟ شنو تبين؟ ابي فلوس. فلوس؟ تبي فلوس، حلو. ايه. وانا اقول حق امي انا بسوي بصمة غير عن العالم. لا تتلذذين بالاكل. خلاص. bye bye. هذا الشيء تتلذذين بالطعم يعني. لذذوا بروحكم واخرب. انا متاخر. قعدي قعدي. عندك سالفة سنعه تقولينها؟ اي، عندها وايد سوالف، سمعي. وبكذي نكون خلصنا كشتتنا الحلوة مع احلى بنتين، ومرة ثانية ما راح أحلى اكشت أكل. معاهم ابدا. ترى والله لذيذ لكن ما راح اكشت معاهم. ليش؟ أبداً. ما سويت شيء. حرام عليك. وطبعا اليوم كانت اول حلقات من حلقة كشتة وك. طبعا كل اسبوع راح يكون في ضيف، واحنا افتتاحيه الضيافه. الضيافة؟ افتتاحية يا الضيافة. جماعة الخير، اتمنى تكونون استانستوا معانا وكنا احنا ضيوف خفيفين على قلوبكم، والاكل عجبكم مثل ما هو عجبنا. حابة تقولين شيء لا؟ ونطلع كل اسبوع. حابة أقول إن كل مرة سووا كشتة، وكل مرة عزمونا، وكل مرة يبوا لنا واك، وكل مرة يجمعونا. يمعونا على خير. يمعوني مع ناس جديدة، ما بيهم هذول الاثنين ما بيهم. أوف، حرام عليك. bye.